السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو المباشر القصير الذي سوف أقدم فيه مقتطفا من كتاب الخيال السوسيولوجي للسوسيولوجي الأمريكي شارل رايت ميلز. بطبيعة الحال هذا المقتطف سوف أقدمه باللغة الفرنسية وأشرحه باللغة العربية. الكتاب مترجم إلى عدة لغات، موجود باللغة الإنجليزية على هذه المجموعة، وموجود أيضا باللغة العربية، لكن باللغة الفرنسية بصراحة لم أجده إلى حد الآن بصيغة PDF. بالنسبة لي ارتأيت أن أقرأه باللغة الفرنسية نظرا لأن اللغة الفرنسية قريبة من اللغة الإنجليزية، وبالتالي أردت أن أقرأه باللغة الفرنسية أفضل من اللغة العربية. إذن سوف أقرأ عليكم المقتطف ثم أترجم لكم معناه وماذا يريد شارل رايت ميلز. مع العلم أن هذا الكتاب شارل رايت ميلز يقدم فيه نقدا للسوسيولوجيا، ينتقد مجموعة من التيارات السوسيولوجية، ينتقد مثلا المنظرين في المجال السوسيولوجيا كتالكوت بارسونز، ينتقد أصحاب الذين يشتغلون على التقنيات كثيرا وعلى المناهج، ينتقد الذين يوظفون السوسيولوجيا من أجل مثلا أن يكونوا في خدمة المقاولين وفي خدمة الإدارة والدولة. إذن هو يقدم نقدا واسعا لمختلف الممارسات السوسيولوجية من خلال هذا الكتاب. إذن يقول شارل رايت ميلز: dominer la méthode et la théorie, c'est être un penseur réfléchi. إذن هو ينتقد الذين يركزون على النظريات، وينتقد كذلك الذين يركزون على المناهج. يقول شارل رايت ميلز: dominer la méthode، يعني السيطرة على المناهج وعلى النظري، الجانب النظري هو الذي يخول لك أن تكون مفكر حقا. C'est être un penseur réfléchi, un travailleur parfaitement conscient des tenants et des aboutissants de son matériau. إذن هنا عندما نتحكم في المنهجية وكذلك في النظرية، يعني بمعنى أن السوسيولوجي عندما يكون يعني يفكر ويحلل ويكون فيلسوفا ثم كذلك يتحكم في المناهج، فهنا يستطيع أن يكون مفكرا حقا وسوسيولوجيا قويا. être dominé par la méthode، قال لك إذا مثلا سيطرت عليك المنهجية être dominé par la méthode et par la théorie، أو سيطر عليك فقط الجانب النظري، c'est être empêché de travailler، بمعنى أنك سوف لن تقدم عملا سوسيولوجيا مميزا، c'est-à-dire de découvrir un nouveau rouage dans la machine du monde. وبالتالي لن تستطيع أن تكتشف أمور جديدة، ولا لا يمكن لك أن تتقدم إذا سيطر عليك الجانب النظري المفاهيمي مثلا، أو إذا سيطر عليك فقط الجانب المنهجي، c'est-à-dire de découvrir un nouveau rouage dans la machine du monde. Quand on ne sait pas comment se pratiquer le métier, l'étude donne les résultats débiles. قال لك أنه إذا لم نستطع أن نفهم كيف يتشتغل يعني مهنة مثلا السوسيولوجيا، لا يمكن أن نحصل على نتائج. Quand on n'est pas fermement résolu à tirer de l'étude tous ses fruits, la méthode n'est jamais que poudre aux yeux. كذلك إذا اعتمدنا فقط على المناهج وليس لدينا جانب نظري قوي وفلسفي، فلا يمكننا أن نحصل على نتائج جيدة. إذا نقد شارل رايت ميلز هو ينتقد الذين يغرقون في المناهج وليس لديهم جانب نظري موسع، بمعنى ليس لديهم جانب فلسفي، وكذلك ينتقد الذين ينظرون فقط ولا يشتغلون في الميدان من خلال المناهج. إذن هو ينتقد الطرفين. Pour les sociologues classiques, ni la méthode ni la théorie n'existe in abstracto. Toute méthode est méthode de problème précis, toute théorie est théorie de phénomènes précis. C'est un peu comme la langue du pays. La moindre des choses est de la parler, mais qui ne la parle pas s'expose à la honte et aux mésaventures. في هذا الكتاب شارل رايت ميلز انتقد مجموعة من، كما أشرت في البداية، مجموعة من الممارسات إن صح التعبير في مجال السوسيولوجيا، حتى إنه يعني شارل رايت ميلز يدعو إلى ممارسة ما أسماه بالخيال السوسيولوجي. طبعا هو عندما يدعو إلى ممارسة الخيال السوسيولوجي شارل رايت ميلز، فهو لا يدعو إلى يعني العمل هكذا من دون مناهج. على العكس من ذلك، فشارل رايت ميل يدعو إلى استخدام المناهج لكن بطريقة ذكية، لكن بخلفية نظرية. وهو يعني يقول بأن السوسيولوجيين الكلاسيكيين الكبار كان لهم خيال سوسيولوجي، فلو لم يكن للسوسيولوجيين الكبار خيالا سوسيولوجيا
أمثال إيميل دوركهايم وغيره من البارعين في السوسيولوجيا لم يكونوا ليبدعوا وينتجوا. إذن هو يدعو إلى ممارسة الخيال السوسيولوجي من أجل الإنتاج والإبداع. إذن كان هذا يعني بطبيعة الحال جزء من هذا الكتاب. سوف سأقرأ عليكم يعني جزءا آخر يتحدث فيه شارل رايتميلز. يقول شارل رايتميلز: Tout travail, tout choix d'études et de méthodes en sociologie suppose une théorie du progrès scientifique. قال لك أن كل عمل يعني وكل اختيار لدراسة معينة أو مناهج في السوسيولوجيا يفترض وجود واحد النظرية. Tout progrès scientifique est cumulatif. وكل تقدم علمي فهو هذا التقدم العلمي يكون يعني تراكمي. Il n'est pas l'œuvre d'un homme. فالعلم ليس هو نتاج رجل واحد أو إنسان واحد. يعني إنسان، هذا مقصود إنسان. فالعلم ليس إنتاج إنسان واحد. يعني عندما يعني مثلا سأعطي لكم مثال. عندما نرجع إلى مثلا إيميل دوركهايم أو إلى أوغوست كونت أو إلى مونتسكيو أو غيره، فأفكارهم لم ينتجوها لوحدهم. يعني أفكار إيميل دوركهايم هي ناتجة لتراكمات معرفية. إذن لا بد أن إيميل دوركهايم قرأ مجموعة من المؤلفات ومن الكتب لكي يصل أن يبدع. لا بد أن مونتسكيو قرأ وهكذا دواليك. إذن لا يمكن أن ننطلق مثلا من إيميل دوركهايم أو من مونتسكيو لنقول بأنهم هم المبدعون فقط، لا، وإنما العلم تراكمي. إذن هكذا يقول شارل رايتميلز، يقول بأن العلم والتقدم العلمي تراكمي وليس يعني عمل إنسان واحد. mais d'une quantité de gens، يعني مجموعة من الناس qui révisent، الذين يراجعون، qui critiquent ينتقدون، qui ajoutent et défendent et qui élaguent. pour faire date il faut associer son travail. وبالتالي بالنسبة للسوسيولوجي إذا أراد أن ينتج ويبدع في العلم ويبدع في مجال السوسيولوجيا أو في مجال الفلسفة وغيرها، يجب عليه أن يربط عمله بالأعمال المنجزة. il faut associer son travail à ce qui a été fait. لا يمكن للسوسيولوجي أن ينطلق من الصفر وأن يبدأ يعني من الصفر. لا بد له أن يقرأ للسوسيولوجيين، للعلماء الكبار وكذا، ليعرف ماذا فعلوا وماذا أنتجوا وكيف اشتغلوا، ثم بعد ذلك يمكن له أن يبدع في المناهج ويبدع في النظريات. إذن ثم كذلك لا بد له أن يقرأ الأعمال التي تنجز. et à ce qui se fait. il le faut pour dialoguer. il le faut pour l'objectivité. il faut annoncer ce qu'on a obtenu de telle sorte que les autres vérifient. إذن سوف أختم كلامي انطلاقا من هذا ما قرأته عليكم حول الخيال السوسيولوجي، أو انطلاقا من كتاب الخيال السوسيولوجي. سوف أقول لكم بأنه من المستحيل أو لا يمكن أن ننتج نظرية أو أن نبدع مناهج في علم الاجتماع إذا لم نقرأ لغيرنا، إذا لم نقرأ باللغات الأصلية، إذا لم نقرأ باللغة الفرنسية واللغة الإنجليزية، لم نقرأ إنتاجات، وكذلك باللغة الألمانية، إذا لم نقرأ إنتاجات الغربيين وخاصة العلماء الكلاسيكيين وغيرهم، إذا لم نقرأ لهم بلغاتهم الأصلية، فلا يمكن لنا أن نطور علم الاجتماع ولا يمكن لنا أن نبدع مناهج ونظريات. ثم مسألة أخرى، إذا قرأنا لهم فقط وحاولنا أن نسقط نظرياتهم على واقعنا، فلا يمكن أن ننتج أيضا ونبدع في مجال علم الاجتماع. إذن يجب علينا أن نقرأ باللغات الأجنبية لهؤلاء العلماء الكبار، ثم بعد ذلك نستخدم المناهج التي استخدموها أو نبدع في مناهج جديدة أو نضيف أشياء، يعني نستخدم المناهج لكي ندرس واقعنا. من ثم يمكننا انطلاقا من استخدام المناهج، انطلاقا من ما تعلمناه من غيرنا، انطلاقا من واقعنا وغير ذلك، يمكننا أن ننتج نظريات ونبدع مناهج جديدة. غير هذا فلا يمكن، لا يمكن، يستحيل أن ننتج. ثم إنه إذا أردنا أن ننتج يجب أن نجمع بين النظرية، بين المفاهيم والتصورات والنظريات وكذا، وبين الجانب المنهجي، بمعنى أنه يجب أن نجمع بين الفلسفة لأن الفلسفة وكذلك علم، ونجمع بين المناهج. إذن علم الاجتماع ليس هو فقط مناهج وتقنيات، وليس فقط هو نظرية وفلسفة. علم الاجتماع هو فلسفة ونظرية زائد تقنيات ومناهج. عندما أقول فلسفة فأنا لا أقصد بالدرجة الأولى أو بالضرورة الفلسفة يعني أكاديميا، لا، الإنسان أصلا في طبعه فهو فيلسوف ويتساءل،
فقط اليوم في عالمنا المعاصر يعني بما أننا يعني نعيش في عالم معين مفبرك، ونتعلم في إطار أنظمة تربوية معينة، فتلك الأنظمة التربوية المعينة فهي تشكل عقولنا وتجعلنا نتساءل وتخرجنا من دائرة التساؤل. الإنسان الطفل منذ أن يكون صغيرا فهو فيلسوف، الطفل بطبعه فيلسوف، يتساءل، يبحث، يكتشف. لكن عندما يكبر الإنسان في نظام تربوي يكون ذلك النظام التربوي موجها ويكون له أهداف معينة، فإن الإنسان يصبح يغيب عنه التساؤلات والجانب النظري والفلسفي والفكري. حتى إن البعض عندما تكتب فكرة قد يرفضها، وقد يقول لك: هل أنت تكتب؟ هل أنت تفكر؟ وقد سبق أن أحد الأشخاص عندما كنت أكتب يعني بعض الأفكار كان يقول لي: هل أنت تفكر؟ من أنت حتى تفكر؟ يريد أن يحرمني من التفكير ومن الإبداع ومن المناقشة وكذا. يعني هنا مشكلة. لذلك أقول لكم أنه إذا أردنا أن نطور السوسيولوجيا وغيرها يجب أن نثق بأنفسنا، لأننا نحن بطبعنا، ونحن الطفل الإنسان بصفة عامة فهو لديه خيال، لديه فكر، يمكن أن يفكر، يمكن أن يبدع. إذا نثق بأنفسنا لكن مع العمل والاجتهاد. إذا نجتهد، نقرأ للسوسيولوجيين، نقرأ لعلماء الاجتماع، نقرأ لهم بلغاتهم الأصلية، ثم كذلك نحاول أن ندرس واقعنا بذكاء. بعد ذلك يمكن أن ننتج نظريات ونبدع مناهج وأكذا وإلى آخره، ونساهم في تطوير مجتمعاتنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.